أين القرون الماضية تركوا المنازل خالية فاستبدلت بهم ديارهم الرياح الهاوية وتشتتت عنها الجموع وفارقتها الغاشية فإذا محل للوحوش وللكلاب العاوية درجوا فما أبقت صروف الدهر منهم باقية فلئن عقلت لأبكينهم بعين باكية لم يبق منهم بعدهم إلا العظام الباقية لله در جماجم تحت الجنادل ثاوية ولقد أتوا زمنا كأنهم السباع العاوية في نعمة وغضارة وسلامة ورفاهية قد أصبحوا في برزخ ومحلة متراخية ما بينهم متفاوت وقبورهم متدانية والدهر لا تبقى عليه الشامخات الراسية ولرب مغتر به حتى رماه بداهية يا عاشق الدار التي ليست له بمؤاتية أحببت دارا لم تزل عن نفسها لك ناهية أو خي فرم محاسن الدنيا بعين قالية واعص الهوى فيما دعاك له فبئس الداعية أترى شبابك عائدا من بعد شيبك ثانية أو دا بجدتك البلا وأرى مناك كما هي يا دار ما لعقولنا مسرور